موقف زي ده انا مش هعديه ابدا يا صفرة ياللي شاغله نفسك بيا. من ساعه ما اتجوزت واخت جوزي دي حطاني فوق دماغها، انا مش عارفه ليه. نفسي بجد اعرف انا عملت لها ايه، على الرغم ان هي ساكنه بعيد عننا، لكن لفت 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 وبرضه جت قعدت في بيت العيله. ليه؟ لان هي صممت انها تاخد شقه في بيت العيله جنب امها، وفعلا نفذت اللي في دماغها وجت خدت شقة في نفس البيت. امها وابوها ادوها شقة في نفس البيت اللي هي حماتي وحماية، وقعدت ويا ريتها سايباني في حالي، الا برضو مصممة وحطاني في دماغها. يرضي ربنا يا ناس ان انا اتعامل معاها كويس هي وامها، والاقي منهم كمية شر حطني فوق دماغهم بطريقة صعبة جدا، لدرجة ان في يوم من الايام طبعا بعد تطورات حصلت بيني وبينهم، لقيتهم استفردوا بيا وجوزي مش موجود، ومسكوني وضربوني ومدوا ايديهم عليا. حسبنا الله ونعم الوكيل فيهم، حسبنا الله ونعم الوكيل فيهم. انا بجد مش مسامحة اي حد كان سبب في اذايا، لكن بقى يوم ما مدوا ايديهم عليا انا خليت ابني يصورني وهم بيمدوا ايديهم عليا. طبعا صممت ان انا اعمل كده على اساس ان جوزي لما يجي لازم كنت اوريله اللي عملوه، لانه طبعا لو انا كنت قلت له ما كانش هيصدق حاجة زي كده. وفعلا لما جه قلت له على كل اللي حصل، ووريته الموبايل ووريته وقلت له بص اهلك عملوا فيا ايه. طبعا انا اتصدمت في رد فعله، قال لي طب يعني انا مش عارف اعمل ايه، دي امي ودي اختي، انا اعمل ايه دلوقتي؟ قلت له تعمل ايه؟ يعني ايه تعمل ايه؟ يعني امك واختك فرجوا عليا الناس، مسكوني وضربوني، حتى الناس اللي في الشارع سمعوا صوتنا وجم على ضربهم ليا. المفروض ان انت جوزي، المفروض ان انت سندي، المفروض انت تجيب لي حقي منهم. طبعا انا اتصدمت فيه ولقيته بيقول لي طب دي اختي ودي امي، يعني همسكهم اضربهم مثلا؟ معلش يا ستي حقك عليا. قلت له يعني هو انا لما اقول لك على اللي عملوه معايا ومدوا ايديهم عليا يا ريت قدام الناس بس، لا ده قدام سلايفي كمان، قال له مني في قدام البيت وقدام الناس. المفروض ان انت سند ليا، المفروض ان انت اللي تجيب لي حقي، تقول لي خلاص معلش بيني وبينك. دلوقتي انا هأتمنك على نفسي ازاي؟ انت المفروض سند ليا. شكلي ايه انا قدام الناس وقدام سلايفي؟ ده انا دلوقتي من ساعة اللي حصل يا جماعة وانا ولا قادرة ان انا اطلع ولا انزل ولا اخرج من البيت، حتى عشان خاطر مفيش حد في الشارع يشوفني. بقيت ماشية راسي في الارض. اذا كان جوزي نفسه ما جابليش حقي من اهله، مين اللي هيجيب لي حقي؟ طبعا هو ولا حياة لمن تنادي. انا صدمتي فيه صدمة كبيرة جدا، لاني ما كنتش متخيلة انه هيبقى بالسلبية دي، ما كنتش متخيلة ان هو هيجي عليا انا علشان خاطر اهله، وانا دلوقتي عايشة معاه علشان خاطر ولادي، ومش قادرة اكمل حياتي بالطريقة دي، ومش عارفة اعمل ايه. هل ان انا اقدر اتعايش مع ناس تصرفوا معايا بالتصرف ده، اذا كان هو ولا اهله بالسلبية وقلة القيمة اللي شفتها في البيت ده؟ اعمل ايه يا جماعة؟ يا ريت تقولوا لي حل اللي انا فيه.